بصي يا حبيبتي، انتوا هتناموا في غرفة البنات، في غرفة كوكو ودودو. ماشي يا حبيبتي. طب يلا بقى، يلا بينا بقى يا جماعة، كل واحد يجهز حاجته، ولو اتفضل وقت يعني نبقى نريح يلا بينا يا بنات بقى. يعني هو احنا هننام فين يعني يا ماما؟ بعد ما هما يناموا في الأوضة بتاعتنا. بس بقى يا دودو، ما ينفعش تقولي كده، هم عماتك، وبعدين اليوم ده احنا نساعي بعضينا فيه. يا ماما ملناش دعوة. طب احنا هننام فين بقى؟ يو بقى يا دودو، مش مشكلة بقى، احنا هننام اي حاجة جنب بعضينا. المهم اللي احنا هنروح البحر بكرة. هي هي. على رأيك بقى يا كوكي، هنروح البحر بكرة، هنروح البحر بكرة. هي هي. يلا بقى عشان نحضر السمك والمايوهات. يلا يا بنات يا حبايبي شاطرين. يلا بقى، انا مش عارفة باباكوا اتأخر كده ليه وهو بره. يلا بقى علاء يجي عشان ننام بدري، عشان السواق هيجي من بدري خالص، هنصلي الفجر وهيجي، وهصحى الفجر احضر لكم الترمس الشاي والسندوتشات وكل حاجة. يلا يا بنات معايا بقى كده. يلا عشان نحط الكنبتين جنب بعضيهم، وعشان هنفرش حاجة على الأرض وننام، عشان المكان يسعنا كلنا. حاضر يا ماما، حاضر، احنا هنساعدوكي. يلا بينا بقى يا ماما. يلا بقى معلش يا حبايبي بقى، عشان احنا عندنا ضيوف وما ينفعش كده، لازم كلنا نساعد بعضينا. خلاص بقى يا بنات، يلا بقى عشان تناموا، عشان انتوا هتصحوا بدري، وانا عارفه ان انا لما اجي اصحيكم مش هتعرفوا تصحوا عشان انتوا نايمين متاخر. يلا بقى تصبحوا على خير. من أهل الشيخ يا مامي، ليلة سعيدة بقى علينا. ايه ده راحت عليه نومه، الفجر لسه مأذن. انا لازم اقوم عشان احضر لهم السندوتشات، واعمل ترمس الشاي، واحضر الكولمن بتاع الميه الساقعه، اقوم قبلهم. يا ترى ايه اللي ناقصني بقى تاني؟ يا ترى ايه اللي ناقص يا هدير؟ فكري بقى فكري. خلاص كده تمام، انا جهزت كل حاجة. فاضل ان انا اروح اصحي عزة ومها والعيال، واصحي كوكو ودودو، واقوم علاء عشان يكلم السواق عشان يجيلنا. يا بنات يا بنات، احنا كده اخدنا كل حاجة معانا، متأكدين ان احنا مش ناسيين حاجة؟ لا يا ماما، احنا اخدنا كل حاجة. هي هي. خلاص بقى، يعني السواق يمشي. ايوه يمشي. خلاص يلا بينا بقى. بيب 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 بيب. بيب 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 بيب. رايحين البحر، رايحين البحر، رايحين البحر يا لحمة. يلا يا كوكي، يلا يا دودو، يلا يا ماما. الله، المصيف حلو وجميل، والمية ساقعة وجميلة. أيوة طبعا يا هدير، يا هدير المية ساقعة وجميلة، والمصيف ده جميل. الحمد لله ان انتوا مبسوطين يا حبايبي، الحمد لله. الحمد لله، المية جميلة قوي، المية جميلة قوي، والجو جميل، الجو جميل. العبوا واتبسطوا، يلا يلا، انا عايزاكم تتبسطوا وتلعبوا. ايه ده يا مامي؟ الحقي يا مامي، ده في سمكة شكلها جميل يا مامي، في سمكة جميلة يا مامي. يا هدير الحقينا يا هدير، سمكة حلوة ايه دي، طلعت شريرة وبتنزلنا في أعماق البحر. أنا مش قادرة. يا نهار أبيض، أنا نزلت في... ايه ده يا حبايبي؟ كل واحد يخلي باله من نفسه، ان شاء الله خير. يا رب ما يحصل لنا حاجة، يا رب ما يحصل لنا اي حاجة. يا ماما يا ماما، الحقينا يا ماما، يا رب ما يحصل لنا اي حاجة يا ماما، يا رب ما يحصل لنا اي حاجة. الحقيني يا دودو، الحقيني يا دودو، ده فعلا كلهم غلقوا لتحت يا دودو، كلهم غلقوا لتحت. انا خايفة قوي، انا خايفة قوي. الحقيني يا دودو، الحقيني، انا بغلى. يلا نمسك في ايدين بعضينا، يلا نمسك في ايدين بعضينا عشان السمكة عمالة بتنزلنا لتحت. ايه ده؟
ايه ده؟ شايفين اللي احنا شايفينه ده؟ الله، الله، صدف البحر، صدف البحر واللؤلؤ. دي طلعت سمكة كويسة طيبة، بتفرجنا على البحر من تحت، مش هتأذينا. الحمد لله، الحمد لله. الله على الحاجات الجميلة اللي احنا عمرنا ما شفناها. الله يا مامي. ايوه يا حبايبي، دي طلعت سمكة كويسة وهتطلعنا من هنا. الحمد لله، الحمد لله. بصي يا كوكي، السمكة بعد نزلتنا تحت طلعتنا تاني على الشاطئ، لأنها سمكة كويسة وطيبة، وكانت قصدها إن هي بتحبنا، وكانت بتورينا جمال البحر من تحت، وكانت بتورينا الشعب المرجانية وصدف البحر واللقالق. أيوة، الحمد لله، الحمد لله إن ربنا بيحبنا. وفعلا بجد كان يوم جميل، كان يوم جميل بكل الحاجات اللي حصلت فيه. ما تنسوش يا صحابي تعملوا لايك وسبسكرايب واشتراك وتفعلوا زر الجرس، وباي باي.